بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كناشد سيدنا إن شاء الله الرحمن الرحيم، الله يطول عمره والله ينصره وينصر الأسرة العلوية كاملة. عندنا مشكل، الله يجازيكم بخير. أنا صيفطت فيديو من قبل هذا وهذا باقي ربما ما وصلش، ما شافوش إن شاء الله الرحمن الرحيم. وكناشد الوزراء كاملين وعلى راسهم السيد بن كيران، الله يجازيه بخير. واليوم عندنا مشكلة سيدي، الله يرحم لكم الوالدين. واش كاين شي بلاد كتسلم جوج الناس سميتها مكرر استثمار فلاحي؟ دار هادشي، ها اسمها مكرر، ها هي، ها الكرتونه ديالها، الدفتر الجزيئه ها هي، ها مكرر، ومعطيه لواحد اخرى من ورانا مكرر، داز 10 سنين ولا 12 عام عاد سلموها هذاك السيد مكرر سميتها اصلا. واليوم الله يجازيكم بخير، بلاد شراها الوالد ديالي رحمه الله في 70 و 71، أربعة الخدامة كبار، 25 كامل، كيعطيو 76 ار و100 متر على حسن النية ديال الوالد رحمه الله ديالي، مات عامين هذا، شاري ومحفظ مسجل مريكل على عض راسو، راه صافي شبعان نعاس. ملي جينا لقينا محيدين لنا جوج خدامة المحافظة العقارية السابقة، ماشي هاد الإدارة اللي كاينة حاليا، منقوصين في الجديدة 72 أو ربما أو 73، الله أعلم بعلم الله، على حد علمنا. الوالد ديالي شاري هاد البلاد ونعني علي شاريها محفظ مسجل ناظم، ها عقودها عندي، ها واحد، ها الثاني، ها الثالث، ها هما. واش كاين شي بلاد عباد الله محفظة على حسن النية ديالهم، اللي جا ما لقاهاش، لقى ناقصين جوج خدامة ونص وعطاهم لواحد آخر، باش من سبب الله أعلم. واليوم كنطلب بحث في هذا الموضوع، ولا تصفت كذاب يحاسبون. الرقم ديالي حيف بام المجموعة 7، الرقم الدار 685 سيدي بنور، الرقم ديال التليفون ديالي 06 67 58 49 01. الله يجازيكم بخير لما رحمونا لوجه الله تعالى. كنطلب من سيدنا يكون بحث في هذا الموضوع، حفظه الله ونصره وأيده. كنطلب منه يكون بحث في هذا الموضوع، في هذا المشكل اللي غنعاود لكم وراه بالتفاصيل. العقود عندنا محفظين مسجلين وتا هما باقيين في المحافظة أصلا، ماشي هذا المحافظ اللي كاين حاليا، لا، المحافظ السابق، وصيفط ليه الوليد باش يصلح هذا الخطأ ورفض. قال لي ودي أنا عندي 7 الخدامة ونص، اش كتصيفطوا ليها 5 في الشهادة؟ الشهادة حاليا كتخرج فيها 5 وهي عندنا 7.5 و100 متر. واليوم الله يجازيكم بخير بغيت تدخل في هذا المشكل من طرف سيدنا إن شاء الله. الله يحفظك سيدنا، إذا ما بغيتك تشوف هذا المشكل وتكون لجنة وتبحث في هذا الموضوع، ولا تصبت كذاب أنا راني أمامكم، ولا كنت مظلوم بغيت حقي من هاد الناس اللي داروا لي هاد الحالة، داروا الوالد ديالي رحمه الله، وحنا ورثة الوالد ديالي مات الله يرحمه، مات عامين هادي، وحنا الوالد عندي ما مطلع على والو في هاد المسائل، يعني كان مشاري ومحفظ ومسجل لحسن النية ديالو. ملي جينا كاينهم محيدين جوج خدامين ونص عطاهم لواحد اخر من ورانا، وعاود في الاخر داز الثاني ماتشي 15 عام وزادوا خدام ونص من عندنا حاليا، فحنا باقي كنطحنوا حنا وياه لدابا الان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والله ينصر سيدنا والله ينصر الأسرة العلوية كاملة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.